الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة
إذ يغشى السدرة ما يغشى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى إذ